ፈንቅል ኤሪ ሚዲያ ሰላም ተኸታተልቲ መደባት ፈንቅል ኤሪ ሚዲያ ከመይ ተሓድሮ ንሎም ሐሙስ 30 ጥቅምቲ ዝበልክዎ በቀዳማይ ትሕዝቶ መደባት ቀሪበ ኣለኹ ንምክትታልኩም ብኽብሪ ይዕድም ሰናይ ምክትታል كبرى تغطاتلتي كلمة أدالي زلقو أقدس زيناتات مفلامي بإرتراويان أبقى تويتر زتبقسة أقداسي تاوعيتات نقوس يكيدالو نفس وكف إرتراوي نزقو دايك تنبرو تاوعيتاتنا نغرب اتب حبرات إمارات عرب أبلعلو سودانوين زفت أمزلو جونوسايدن حبرات إمارات عرب نزوا كرنا أفريكان مايات كحبارن نمه وقت كايدو زلا من كسغاس دوك تبليو إذا تاوعيتات إنا تخيد زركب نزي إرتراويان أبقى مزركب زلو تاوعيتات تسألوتي أمريكاويان سبسلطان كيترفو نزي قداي تحوي سمون تتنبيرمون يركبلنو فلويلوخ ناي دونالد ترامب نقدايات أفريكا نتي بإرتراويان زي تبقسة كالو جيغاتات دسعبو زلو تاوعيتات تتنبيرو أب سودان زي كهد زلو جونوسايد بوهتوس دون خبل لومي حابريتا بقى تويتر أسفير يركب حبرات إمارات عرب نتقام تحايلتات سودان RSF زدل أطوارن حاجزاتن بمقبار أبلع الحزب السودان أبزز حلف 4 معلتات زتعذبنايو أزيو زحزن في التأميتات نخقاتم إزهاجر كأندي تحتاتيتيا بتوساقي نسرعات بلتقنا بدحريت مقان نسان إسرائيل أبلع لإرتران منكس إرتران سرعات بلتقنا كينات ورارات نخكايد مغنياتات كوينا تركب زلها قريا إزهاجر أبلع لها كنز عين التغطات قبر قدننا قداسن سلازقنا نفس وكف إرتراوي أما حبرا ومراقبيتات زنتف نزو أفريقيا تنبرو دقيمة ساوعيتات يغرب كبرى تغطاتلتي بتي قدامين ريا قداس زعبامس إن فيلم عشل مرحي إثيوبيا أبي أحمد أبارلاما نايتا هاجر قريبو نكم أمريكان تشاينان روسيان زعمسلا حيلان هاجرات عالمن كالوت هاجرات أفريكان نقول داي ودب عسل جملكت مش شعبيا شنقول قبل ساوعيتات كم زغربلن حفر كيبله كزارب تسمع نيرو إذا عيش المراحي نتن هاجرات زغرب لن حتنبر نتن هاجرات انت عينت ملاش يبنو كزارب توعتاي نمبرون مقنياتو إذا هاجرات ذهبوا ملاش نزع عيش المراحي منطرور ذات حز سلز نبره إذا عيش المراحي تيبيان منقسنايت هاجرن كل زي كايدو زي تفلالي فتنتات كعود كم زيكل أبز فلتلو وانن ساعتين يوم حجي نعقل تثبت تكبارات كفتمو كدنا دنو نعزب زلنا أمريكا تكون روسيا تشاينا إتن كالوت هاجرات نسرعات بلتقنا حانت ملسي المليسانالو إذا تكايدو زلخا تكبارات حدقن ياسلز قنا كاب تكبارات كا تغطبين لنو بزينسو منقس أمريكا أبزوبا كرنا أفريكان مياد كعبارن سلامن من رقان نخلو إتاج ألاويت هاجر إيرترايا نيرترا متنكاف مالت نتو زوبا نابزغف حرقاتات زود دقسلز قنا سرعات بلتقنا كاب تكباراتو كأدابن قطبنيا أمريكا ترير تزاز متنقطان يباتو بزينسو نشارتراتن متكلاتن ودب حبرات هاجرات رجيسكا نحانتي لالاويت هاجر ودباتا كوسد يمبال كاب إيرتران إثيوبيان حليفو نكالوت هاجرات علمون نابكال حنفشفشن عبدانن زعتو سلزخنا منكس أمريكا نزقوداي أب تحت زخونة يكون كنتات كم زي قبلايو نزعش المراحي قبر ملسيبو تشاينان روسيانون بتماساسالي اتأذي زقرن قداي سرعات بلتقنا نبرزدنت سومال حسن شيخ محمودن منقسنا يتهاجرن تماساسالي كم زعينت حتو أغرب اللهم مباريو برزدنت سومال حسن شيخ محمود أب حانتي لالاو يتهاجر أتيقا كم زعينت تكبارات مفتام عادقن يا سعبينات سلزلو سومال أبجو قداي إيداق توتو كم زي تدلي نزعش المراحي كم زقلتلو دحيرو حبريتاتات يوتالو إذن سرعات بلتقنا عبدان بتن حيلان زبال هاجرات علم تقبالنت كركباي كالن ازعش المراحي بترقاقام اوان بمنقدي مراغبتاتو بيلو إثيوبيان بحرن أفدق بحرن تكايدو زلا منقسقاس كاب هاجرات علم تقبالنت إنها رخبت تخيدا لاكبل كزارب تعزيمنا نيرنا أبتو شعوان مسكن زين حيلان هاجرات نزو قداي زملكت حتو تقريبو سلز نبرايو أبزت مالي أبارلماناي تهاجر زقربو الأوانقن محبرسب علم نحط إثيوبيا تقبلو ويكا أبزعبها محبرسب علم نقداي بحرن أفدق بحرن إثيوبيا كم زعينت الرايا لويلو كزارب يتسمعن مغنياتو اتاز وسدا مرار تفعت تبو غيرو سلز فلتا
እዚ ዓቕሊ ዘጻበ ስርዓት ብሶማሊላንድ ዘካየደ ፈተነ ክዕወት ኣይከኣለን ምስ ሶማል ኣብ ኣንካራ ዘካየደ ፈተነ ክዕወት ኣይከኣለን እዚ ሕጂ ናብ ህዝብን መንግስትን ኤርትራ ዘካየዱ ዘሎ ፈተነ ኣብ ትሕቲ ዝኾነ ይኹን ኩነታት ክዕወት ዝኽእል ኣይኮነን ስርዓት ብልጽግና ብመዳይ ዲፕሎማሲ ተጨልጊሙ እግሩን ኢዱን ኣኪቡ ኣብ 4 ኪሎ ተጨቢጦ ብፋኖን ግንባር ሓርነት ኦሮሞን ክጠፍእ ይቀራረበሉ ኣብ ዘሎ እዋንን ሰዓትን ግዜ ንምዕዳግን ኣእምሮ ህዝቢ ኢትዮጵያ ንምጥምዛዝን ከምዚ ዓይነት ፈኸራታትን ዕብዳንን ዘካየዱ ዘሎ መሊሱ ለካሚ ጥራይ ክኸውን كبرات تغطلتي نابتي كالأينوريو أقداس زعبامس نسجر باج عدبلي نشعبيا نسحلن زنافق أي مسل أبقت تويتر قداي ورب حسب حجز تجمر يكونن أبكلتشن 10 شمونتن أميليان مدارش أبي أحمد عسب كنكافولو إنا نابلة مدارتات كهبن كله لوخات منكستي إرتران كور بريزدنتي سياسة فوركن في الشيخ يبلونيرم سلزي قداي ورب حسب أبكلتشن 10 شمونتن زدتل على قداي بمبال أبقت تويتر حدث صحف كسفر تعزيبنا لنا أزيو زقرم قدايو كمزيوم عينت جنرالات ناي سرعات بلسقنا أبز حجوان أمباسادر ناي إثيوبيا أب كينيا خوينو زسرح زلسب ناي موال هتسانات قلعون كزارو وزيكل كمز عينت زحفر زرواتات أبقت تويتر كسفر كتعزبون كلخا أزيو زقرم يخون سبسلطان منكستي إرترا نعبدان ناي زحنت أيريهم من تعزيبومن في الشيخ كمز بولو إذا سب زرسو عي مسل شعبيا نقداي ودب عسبن نلألاونت إيرترا أب تحت الزخونة يكون كنتات أو واقع عراقا كمزيتو نحنا إيرتراويان صبو غيرنا نفولطينا مقنياتو كابلا ألاونتنا كنت أب صدرخي نهب دمنا نعتمتنا نزقفلنا هزبن هاقرن منقستن سلازقنا باج عدبالي مالت شعبيا ماريخو أتاقع عزقبرو جنراليو إذا جنرال تمالي أب برخاتات سحل إنا تاقع جلبيات قدينو الناس عسعه نشعبيا ززناقع زنبره حجي أبقت تويتر تشوكيعو بخمز عينت منقدي ناتو تقولول نبحرن أفدق بحرن زكاة زلو قسقاسات بخمز عينت منقدي نستخط انبرو كتعزابن كلخا في الشيخ زبل ترايو أب حد اوانون باج عدبالي أبتا أبسال سايورار ودب عسبنا محاز تقبر فتنتات تجفجفنا تمليسنا كبل كزارب تعزيبنا ينيرنا إذن كلت فيديوتات ناباهم كبلن نباج عدبالي مزخاخري نعناني إيرتراوينكا في الشيخ مبالي زاج ነው የተባለው በኢትዮጵያ ኤርትራ ጦርነት እኔ ቡሬ ነው የነበርኩት ጦርነት ጀመረ ተጨፈጨፈን አንድም ቦታ ፈቀቅ ማድረግ አልቻልንም አንድ ክፍለ ጦር ያመጣል ያስገባል ይጨፈጨፋል ሌላ ክፍለ ጦር ያመጣል ያስገባል ይጨፈጨፋል እሱ በኔ ላይ ነው የመጣው ባርገኔ አዛዥ አይደለም እና እኔ ለምን አዛዥ አልሆንኩም የሚል ኮምፕሌን ለማቅረብ አይደለም ምክንያቱም በዛ በኩል ጦርነትም አያስፈልግም ለምንድን ነው የምንዋጋ ሊገባኝ አልቻለም እሱ አዛዥ ሆኖ እንዲዋጋ መጥቷል ተጨፋጨፍን ከዛ በኋላ ሰላም ማስከበር ገባ የኛና የኤርትራኖች ሬሳችንን ሳናነሳ ነው የወጣ ነው አንደኛ ይሄ ነው ሁለተኛ ከዚህ በፊት አይጋ የሚባል ውጊያ ነበር ለምሳሌ የዚህ ባድሜ የተለቀቀበት ጊዜ የባድሜ ውጊያ ባድሜ ተለቀቀና ባድሜ ሲለቀቅ ጻርቃን በአይጋ ወይም ደግሞ በዚህ በዛላምበሳ በኩል የ20ኛ ክፍለ ጦር አዛዥ አሁን የአርሚ 4 አዛዥ ተክላይ ሸብር የሚባል ወይም ወዳ ሸብር የሚባል ሰው ነው እሱ ነው እየመራ የነበረው እና እሱ በሚመራበት ጊዜ ትዕዛዝ ተሰጥቶ በአይጋ በኩል እንዲገባ ተደረገ እንደ ቄራ ከብት ነው የገባ ነው ታንኩን
ለገበያ እንደሚሄድ በጎች ነው የነዳው ከባድመ ከተያዘ በኋላ ጻርቃን እዛ ኃይል ስቦ በዚህ በኩልም እንዲገባ ተደረገ ቄራ ገባን ተጨፈጨፈና ተመለሰ የኛ ሰራዊት ከዛ በኋላ ይሄ ተክላ አሸብር የሚባለው ከሳሽ ጻርቃን ተከሳሽ ሁለቱ ናቸው የሰሩት እዛ ቦታ ላይ ከሳሽ ጻርቃን ተከሳሽ ተክላ አሸብር የሞት ፍርድ እንዲፈረድበት ነው የተባለው كبرى تغطاتلتي باج أدبلي مالت إذا خنكتاتلون كنعزون زتنحناي أفتا قداميتي فيديو متابع مسكونه أفتا كاليتي فيديو جنرال نايسر عاد بلتقنا قينو نابز بالمنقسن إيرترا ورارات كايد مسمته كاب حالتات مكل خال إيرترا انت عينت صفيعتن وردتن تقبلو بخمس عينت منقديو كنا زست سمعو إذا زسمع عنو زازي نبوزعات نايسر عاد بلتقنا سبي سلطان بفلايكا نخم برهان جلا سلازق وطعت كام مكل خال نايت هاجر كم مقطعات تسوقيقو أمباسادر بمقان ناب نيروبي كسدو إينا تعزيمنا حجينا مكل خالنا يتهاجر كتملة سيخا قد تبايلو بخمس عينت من قدي نزج قلو القصقصات ناعيش المرحي تشيبي أبي أحمد تتنبيرو يركبالو باج أدبالي ناب إيرترا نابز بن منقسن إيرترا قسكا القلنتيلكا شعبيا جلبيا ملسي كونان كسع سعكا ويكا أخت التاقع كاليو خطاقعكا كبرى تغطاتلتي فانكل إيرميديا لولومو أدالي إزنبوركوك أدامو يتحست مدبات إذا قد كراتلو تنعكم يزمسل ليرو أمنا يمشيت بكال مدبات كساب نراقب سلام وسناي أبزل لكمو بروح معالت دكريم فانكل إيري ميديا